السلام عليكم خويا المؤمن، بخير الله يحفظك. اخويا الماكينة راه تسلمتها وركبتها في نفس النهار اخويا، مشيت لذاك الفيديو ديالك وركبتها sur place. المهم خديت فيها شي وقت، داك الفيديو ديال داك اللي كنتي درتي ساعة فيه، شي ساعة د المكانة بحال هكاك. بقيت اخويا كنتفرج في داك الشيء étape par étape حتى جمعتها. راه اليوم شديتها، اليوم دابا مازال وركبتها مازال اليوم، وهادشي اللي كاين. قلت لك اخويا راه خدامه بخير وعلى خير، المسائل كلشي مريقلين فيها. المهم جربتها راه خدامه، هو هذاك الحمد لله. ايوا المهم انا راه سبحان الله العظيم، انا زعما الصراحة حيت شفت الفيديوهات ديالك وداك الشيء وسبحان الله ثقت فيك، ولكن ما زاد انا تاكدت نثق فيك على حساب دوك الفيديوهات ديالك. عندك شي déjà اصلا عندك شي فيديوهات حل في اليوتيوب هادي شي 4 سنين تقريبا. ايوا وشفت اخويا التعليقات وشفت الناس اللي خداو عندك، وشفت كيفاش زعما الطريقة باش كنتي كتهضر معنا في التليفون فاش كنت كنعيط لك. عيطت لك ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثه، زعما وتبارك الله انت حتى في التعامل ديالك، زعما بالنسبة للتعامل في المكالمات زعما مزيان، وكت في الواتساب كنتي كترد sur place، زعما ماشي كتعطل عليا ولا شي حاجه. وهادشي اللي كاين، الله يرحم لك الوالدين. المهم حنا راه سبحان الله انا كنت زعما كنت يوقع لينا مشكل على حساب تافراوت ال transport داكشي، ما عندكمش نتوما ال transport كيجي لهنا، ولكن الحمد لله داز كلشي بخير وعلى خير، وهادشي اللي كاين. الله يحفظك ليا، الله يحفظك، شكرا بزاف، بارك الله فيك. ديك المهم راه مسائل هما هادوك. وسبحان الله العظيم حتى هاد الماكينة هادي، حيت déjà كانت عندنا واحد الماكينة كبيره، وسبحان الله هذه ثقيلة بزاف، تبارك الله ثقيله، زعما ماشي شي حاجة دايرة زعما شي حاجة خاوية من الداخل، تبارك الله هي هذيك، والخياطه ديالها من داك الشيء الرفيع. اللهم لك الحمد. شكرا اخويا بزاف، الله يحفظك. ايوا المهم راه الا جاب الله كان سميتو حتى جينا شي pièce ولا شي حاجة راك عارف. الله يرحم لك الوالدين، شكرا.